رسم على الحائط منظر طبيعي. اللون الأزرق، شوفوا مساحة الحائط والفرشاة اللي غادي ندير بها الطلاء. نبدا بتلوين السماء، وبديت بالفرشاة لأن هاد الزاوية من الحائط ما يمكنش يوصل لها الرولو، لذلك كنستعمل الفرشاة. أولا ندير واحد المساحة ديال الطلاء باللون الأزرق كيف ما غتشوفوا بكل بساطة وسهولة، ثم نستعمل الرولو. الآن المساحة اللي بقات في الحائط غادي نديرها بالرولو نفس الدرجة ديال اللون. لاحظوا المساحة اللي غيشد اللون الأزرق في الحائط، يعني تقريبا النصف في الحائط. ثم نخفف على الجهة اليمنى اللون بإضافة اللون الأبيض للدرجة الأولى للون. غادي نخطط المنظر الطبيعي ديالي عبارة عن جبال كبيرة وبعض الأشجار على الجوانب والتلال كذلك، والبحيرة غتجي لتحت. وشوفوا التوزيع ديال الأبعاد في هذا الحائط كيفاش درت لها أشجار تحت الجبال، ثم أشجار فوق التلال، ولتحت مروج وحشائش. وقبل ما نبدا الدرس ديالي كيف ما شفتوا البداية ديالو، ما تنساوش دائما اللي باقي ما اشتركش في القناة اشتراك في القناة والضغط على زر لايك. وهيا بنا إلى رحلة مليئة بالفن والإبداع. في البداية رسم السحاب، استعملت اللون الأبيض. شوفوا المساحة اللي غيشد لي اللون الأبيض فوق الجبال مباشرة في خط الأفق. شوفوا الطريقة ديال توزيع السحب، استعملت في الأول فرشاة صغيرة، الآن غنستعمل فرشاة كبيرة، وغتمشي الألوان أو اللون الأبيض على طول خط الأفق محاذي للجبال كيف ما غتشوفوا. وكيف ما كتشوفوا لاحظوا يعني المساحة اللي درت فيها الجبال واللون الأبيض وكيفاش نساجم مع الخلفية ديال اللون الأزرق. غندير الآن إشعاع على الجهة اليمنى. لاحظوا الطريقة ديال جر الموتيف ديال الإشعاع بجرات من الفرشاة. كنحاول نجر بالفرشاة باش ندير نوع من الإشعاع والنور خارج على هذه الجهة اليمنى محاذي للسحب. لاحظوا الطريقة بتقنيات سهلة وبسيطة كيف ما شفتوا. المهم غادي ندير ظل ديال السحب لتحت باللون بنفسجي والأزرق والأسود والأبيض، وهذا اللون بدوره غيمشي محاذي للجبال كيف ما غتشوفوا، لأن الظل خارج من التحت والنور جاي من الفوق، لذلك غيبقى اللون الأبيض الفوق واللون ديال الظل لتحت. وشوفوا درجة اللون ديال الظل كيف ما قلت 4 ألوان، البنفسجي والأزرق والأسود والأبيض. نحاول ندخل بتضليلات وسط اللون الأبيض ونوزع هذا اللون على اللون ديال السحب كلهم اللي في السحاب. نفس الطريقة بالنسبة للسحب اللي على الجهة اليسرى. غنمشي على الخط ديال الجبال مباشرة باش نحدد الظل تحت ويبقى النور ويبقى الضوء ديال السحب باين. خففت من اللون، التركيبة ديال اللون ديال الظل خففت منها مع إضافة قوية للبنفسجي كيف ما شفتوا. وحاولوا تنتبهوا للون كيفاش تخفف باش دائما الرفلي والانعكاس حاضر. وعملية الإدماج ديال اللون ما بين اللون الأبيض والبنفسجي دائما كنديرها باليد ديالي كيف ما كتشوفوا، لأن هذه الطريقة ديال الإدماج رائعة كتذوب اللون مباشرة في اللون. الآن غادي نوزع اللون الأبيض. غادي نحاول مرة أخرى المساحات ديال اللون الأبيض نقويها أولا باللون الأبيض، ثانيا نعطي إضافات للون الأبيض آخر في السحب وندخلو حتى في الزوايا ديال الظل كيف ما كتشوفوا. لاحظوا نحاول ندعم أولا اللون الأبيض بهذه الضربات ونوزعو مرة أخرى في زوايا أخرى في السماء وندخلو مع اللون ديال الظل كيف ما شفتوا. المهم توزيعة أخيرة للون الأبيض باش نحدد أشكال السحب في السماء. وانتم كتشوفوا الآن مني دخلت هاد العملية ديال طلع اللون الأبيض في السحب كيفاش عطات للسحب الشكل ديالها العام. غادي نلون الجبال الآن.
اللون البنفسجي والأزرق والأسود. نحاول ندير طلاء عام بتركيبة واحدة للون، وشوفوا هاد المساحة اللي غنلون بها هاد اللون، يعني الجبال الوسط نبدا بها هي الأولى، ودائما الرسم ديالي كيتبع مراحل. غنضيف على نفس هاد التركيبة اللي شفتوا الأسود والبنفسجي باش نقوي اللون، وغنديرو في المساحة المحاذية باش ندير جبل معزول في اللون، غيكون تابعا للون الآخر ولكن معزول. الآن الأبيض والأزرق والبنفسجي، ولاحظوا هاد اللون غنبدا ندير به ثلوج. حاول ندير تحديدات وتفاصيل في الجبل الأول. شوفوا هاد العملية ديال صنع الموتيف والتحديدات بالفرشاة. وغادي نحاول ننبهكم على واحد المسألة في هاد العملية، دائما الفرشاة نهز كمية كبيرة ديال الصباغة ونحط الفرشاة بليونة ونجر بجرات خفيفة، ما نضغطش على الفرشاة كما أقول دائما. علاش؟ لأن بمجرد ما كتضغط على الفرشاة كيمشي الموتيف وما كتبقاش ديك التحديدات الواقعية اللي غتعطيني شكل الجبل أو الثلوج واقعية في المنظر. انتم غتشوفوا شيئا فشيئا غتبدا تظهر المعالم ديال الثلوج والتفاصيل في الجبل بهذه الطريقة. شوفوا درجة اللون، يعني قريب للأبيض وليس بأبيض، تركيبة فيها ثلاثة الألوان كما قلت، البنفسجي والأزرق والأبيض. لاحظوا تحديدات وطريقة التحديدات ديال الثلوج وديال العروق اللي كاينه هنا في هذا الجبل. نبدا نحدد شيئا فشيئا حتى نحصل في الاخير على المنظر اللي بغيت. شوفوا ملي غنبدا من الفوق كيفاش غنجر الفرشاة بسهولة وبساطة وسلاسة وليونة. كنمسك الفرشاة بواحد الليونة بحيث ما كتأثرش تماما على الحائط، كنجرها وكتمشي مع الجرة لصنع الموتيف. لاحظوا نحاول نداخل ما بين العروق ونصنع عروق متداخلة متشابكة مترابطة حتى نحصل على هذا الشكل اللي كتشوفوا فيه شيئا فشيئا. غنضيف على التركيبة الأولى اللون الأزرق والأخضر باش نضيف هذا اللون في الزوايا ويبان لي انعكاس مرة أخرى في الجبل. ضروري يبان اللون تيركواز واللون الأبيض الآن باش ندير الثلوج، واللي غنختم به باش نبين الثلوج. لاحظوا فين غنوضع هذا اللون الأبيض. فرشاة غيرتها، درت فرشاة كبيرة شيئا ما غتعطيني المساحات للون الأبيض أكثر وأكثر. وغنمشي نحدد دائما رؤوس الجبال لأن الإضاءة فيها انعكاسات أولا، ثم عاد باش غنبحث على مجالات الإضاءة في الجبل وزوايا الانعكاس الضوئي في الجبل ونوزع فيهم اللون الأبيض. حاولوا تلاحظوا معايا دائما العملية ديال توزيع التفاصيل والثلوج في هذا المنظر. لاحظوا دائما بالجر وبنفس الطريقة. وبالنسبة للون الأبيض هنا درتو يعني معجون، ما دمجتوش مع الماء باش ما يمشيش يعني سائل. وهذا المعجون الميزات اللي فيه أنه كيعطيني الموتيف وكيعطيني بعض التحديدات ما كيعطيهمش ليا اللون أو الصباغة ملي كتكون يعني ملينها بالماء، لذلك كيبان لكم الموتيف كأنه حقيقي. ولاحظوا اللون الأبيض وتأثيره في الألوان الأخرى، وحتى اللون التيركواز مجرد ما ضفت اللون الأبيض بان ووضح في المنظر. نرجع للون الأصلي اللي هو البنفسجي والأسود والأزرق ونضيف عليه الأبيض. نبدأ نحدد في الجبل المحاذي الآخر نفس الطريقة. غنعزل الفرشاة عريضة شيئا ما. شوفوا كيفاش كنجر، وهاد العملية ديال جر هاد الفرشاة كتلعب دور الكراطوار أو السكين، لأن السكين بدورها حتى هي كدير نفس الطريقة، إلا أن الميزة اللي في الفرشاة أنها كتتفاعل مع الحائط والثوب بطريقة رهيبة وكتعطيني الموتيف حقيقي كيف ما كتشوفوا تماما. وشوفوا التركيبة ديال اللون، هذا راه نفس اللون اللي كاين في العمق ديال الجبال زيد عليه أنا الأبيض.
عطاني هاد التركيبة مع إضافة للبنفسجي بطبيعة الحال باش يعطيني بعض التحديدات فيها اللون البنفسجي. ونبدأ نصنع في تولوج الآن وتحديدات حتى هو تقريبا. هاد العمل غندير ليه نفس الطريقة ديال الجبل الأول، وغنختم باللون الأبيض. لاحظوا الطريقة ديال لعب بالفرشاة وحركة الفرشاة وكيفاش كنصنع الموتيف بطريقة ساحرة. الآن غندير اللون تيركواز على الجوانب في تحديدات ألوان الظل اللي ما فيهاش اللون، كنزيد في هذا اللون باش يبان لي انعكاس ديال ألوان الثلوج على الجبل الثاني. لاحظوا دائما البلاصة اللي فيها الظل غندير فيها لون تيركواز باش يعطي لي انعكاس. لاحظوا بنفس عملية الحركة ديال الفرشاة اللي درت في الأول، حركة سهلة بسيطة. الآن لون أزرق بنفسجي مع أبيض بطبيعة الحال، غندخلو في اللون اللي كيبان غامق أسود باش نعطي روفلي وانعكاس مرة أخرى. نحاول نضرب ضربات خفيفة فقط. شوفوا هذا اللون كيفاش غيتفاعل مع الألوان الأخرى. وختام اللون الأبيض، اللون الأبيض كيف ما كتشوفوا راه كيلعب دور السحر في رسم الثلوج. لاحظوا توزيعه، لاحظوا حركة الفرشاة باللون الأبيض وكيفاش كيتوضع بجرات خفيفة جميلة. نحاول نكون غير ذكي في توزيع الموتيف فقط، أما العملية كيف ما كتشوفوا راها سهلة بسيطة. بطبيعة الحال راه كنسطح الفرشاة باش تعطيني الموتيف، ونعرف فين نحط هاد الضربات ماشي نستعملهم بعشوائية. وهنا في مكمن السر، يعني خاصني نعرف كيفاش ندير الحركة وفين ندير اللون. نعاود نكرر ونضرب ضربات أخرى، يعني غتعطيني الموتيف وتعطيني حركة الثلوج في الجبل. نعاود نكرر اللون الأبيض باش تبان شي زوايا بيضاء بقوة. نمشي اللون الأزرق ونحاول نغمقو باللون اللي درت في الأول. ولاحظوا التوزيعة. وعلاش درت هاد العملية؟ لأن هاد اللون غادي يتفاعل مع اللون اللي درت الأول أزرق، وغيعطيني واحد الروفلي آخر لانعكاس لون الجبال الأصلية. ولاحظوا الآن كيفاش بانت هاد التفاصيل ديال الجبل ودقة التفاصيل كيف ما كتشوفوا. وشوفوا حتى ديك الإضاءة ديال اللون الأزرق بقات في اللون الغامق اللي لون ظل. ثم نعاود من جديد ندير الانعكاس على الجوانب باللون تيركواز. وهنا غادا تبان لي العملية عطات الأكل ديالها بعد ما نوزع هاد اللون تيركواز على الجوانب اللي فيهم الظل. وحاولوا نتوما تفهموا هاد المسألة وقارنوا حللوا هاد الإضافات اللي درت الأخيرة كيفاش عطات لي الجبل، والإضافة كيفاش جات في الأخير. لاحظوا دائما توزيع ديال اللون تيركواز الرائع اللي كيعطيني الروفلي والانعكاس الضوئي في زوايا الجبل. بالتالي نكون حصلت على جبل واقعي موازي للجبل الآخر. وخطوة بخطوة كنحاول نمشي مع المنظر الطبيعي، كل عنصر نعطيه الحق ديالو كيف ما كتشوف. الآن غادي نوزع اللون الأول للأزرق والبنفسجي والأسود والأبيض بطبيعة الحال، وكنضيف ليه هاد اللون كنضيف ليه البنفسجي بقوة والأسود. راه كيبان لكم اللون مغاير للجبال الأولى. وكيف ما قلنا القاعدة كتقول بأنني كل ما قربت للمنظر كنزيد نقوي الألوان. اللون الأسود، اللون الأخضر، اللون الأصفر أوكر. ولماذا هاد التركيبة؟ باش نعطي الطلاء لما تبقى من المروج اللي غتكون محاذية للجبال والأشجار ديال الصنوبر اللي غتكون وسط الجبال وبجانب التلال. ولاحظوا كيفاش كنصنع الموتيف ديال أشجار الصنوبر بخطوط عمودية وبالفرشاة. لاحظوا كيفاش كندير، كنحاول نضرب الفرشاة زيكزاك في خط عمودي باش نصنع يعني أشجار صنوبر تحت الجبال. حاولوا دائما تنتبهوا لهاد
الموتيف وهاد الضربات وهاد التقنيات. الان غنمشي للجبل اللي على اقصى اليسار باش ندير فيه موتيف وتحديدات. دائما اقولها واكررها، نفس عائلة اللون اللي كتشوفوا فيه ظل كنزيد عليه الابيض، واحيانا نضيف عليه لون اخر. هنا درت الابيض والبنفسجي ضفتو على نفس الطبقه ديال الظل وكنوزع اللون، ما كاينش شي عمل كبير. الان الابيض غنضيفو الفوق باش يعطيني تولوج وانعكاسات ثلجيه. وحاولوا تنتبهوا معايا لهاد العمليه اللي غتجرى هنا في هاد الجبال وهاد التلال اللي كتلاحظوا فيه الان. الان لون اخضر واسود وازرق مع ابيض. شوفوا كيفاش غنوزع بالفرشاة. ندير فرشاة مسطحة، نبدا ندير فيه خضرة واشجار غتكون تما، ولكن ندير بساط بعدا بهذا اللون هو الاول نبدا به باش نحدد الفراش ديال الالوان اللي غتجي من بعد. كنحاول نوزعها في زوايا مع الحفاظ على نسبة الظل في هاد الجبال وهاد التلال. وغندير هاد المساحة اولا بهاد اللون، لاحظوا، ثم غنغير اللون كل ما قربت لتحت. غنبدا نغير، نضيف البنفسجي احيانا واخضر احيانا واصفر احيانا. لاحظوا على نفس التركيبة اللي شفتوا، يعني الاسود والاخضر والازرق معاهم اللون الابيض، نضيف عليهم البنفسجي احيانا. الابيض هنا شفتوا الابيض، لاحظوا الابيض والاخضر احيانا. دائما نبدل اللون من حين لاخر. الاصفر الان كريم من الفوق بنفس التقنيه، اصفر يعني اوكر والابيض فوقه بنفس التقنيه، يعني الفرشاة مسطحه وكنجر. هاد الجرات مع العمليه ديال الجر كتخلق الموتيف وكتخلق هاد العمليه. لاحظوا البنفسجي الان والابيض، ولاحظوا السيمفونيه ديال الالوان اللي تكونت في الجبل وشنو عطات. من بعد غنبدا مرحله اخرى، الاصفر والاخضر والاصفر حامضي. طبيعه الحال الاصفر اوكر مع الاخضر والاصفر حامضي. نبدا الان رسم في هاد المروج والحشائش اللي غتكون في هاد الجبل. وهاد العمليه غادا تعطيني اتمام للجمال اللي كاين في هاد الجبال مع هاد المروج ومع هاد التركيبه ديال اللون الاخضر اللي غيعبر على اشجار وحشائش ومروج في الجبل. غادي تشوفوا التغيير وغتشوفوا الاضافه للجبل. لاحظوا الضربات دائما بكل سلاسه وسهوله. نمشي الان للزوايا اللي بقى فيهم الظل كيبان وندير حشائش ومروج بالفرشاة. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة، ونغير من درجة اللون الأخضر. نقدر نضيف ليه الأخضر بقوة أو الأصفر بقوة باش نغير حتى درجة اللون ويبان تنوع اللون الأخضر في هذا الجبل. لاحظوا نبدأ نلتمس في الزوايا اللي فيهم لون ظل قوي وندير الخضرة. لاحظوا وندخل حتى في هذه المساحات اللي كاين البنفسجي والأبيض. لاحظوا كتشوفوا الواقعية بضربات بسيطة بأسلوب سهل بسيط. نحاول نخفف من اللون الأخضر بإضافة الأبيض والأصفر. لاحظوا العملية الآن كيفاش غيبدا يبان يعني المنظر وتبان المروج الخضراء الواقعية كأنها صورة بضربات بسيطة. لاحظوا لتحت كذلك باش ندعم المروج والخضرة والحشائش بنفس اللون. ودائما راه كنزيد نعطي إضاءة بإضافة الأصفر والأبيض للون الأخضر، كيعطي جمال ما شاء الله كيف ما كتشوفوا تماما. ونحاول دائما ندخل باللون الأخضر ونعطي القوة للون الأخضر باش يخرج لي المنظر ويبين لي الجبل، مع إضافة للون الأبيض الفوق كيبين لي أحجار وثلوج. الآن اللون الأسود نضيف عليه اللون الأصفر. لاحظوا باش يعطيني لون أخضر بقوة لون الظل ونوزعو على هاد الأشجار ديال الصنوبر. غادي ندير على الطلاء فقط. لاحظوا ضربات الطلاء. بطبيعة الحال كنبدا نصنع الموتيف ديال الأشجار من الجوانب باش نبين شكل الأوراق وتحديدات ديال الأشجار.
باش تبان الأشجار كأنها واقعية منذ البداية، وبالتالي في الأخير نبدأ نوزع في لون الضوء ونحدد في لون الضوء. إلى حد الآن كل شيء بسيط وكل شيء مفهوم، وكنتمنى من الله تكونوا كتستوعبوا هاد التقنيات وكتاخذوا المفيد في هاد الدرس وفي هاد الحلقة الرائعة. درت الطلاء ديالي في الأشجار، نمشي نضيف واحد اللون نفس الطبقة ديال اللون نضيفها على الأشجار الأخرى. رجع من جديد الأصفر الحامضي، الأصفر أوكر، والأخضر والأسود، لاحظوا، ونحاول ندمجهم حتى نحصل على لون أخضر بقوة هاد الأوراق ديال شجر الصنوبر، ونبدأ نوزع على الجهة اليمنى. لاحظوا بفرشاة مشعثة، واستسمح ما بينش لكم الشكل ديال الفرشاة باش تعرفوا يعني الفرشاة اللي غتناسب مثل هاد الضربات. دائما الجهة اليمنى كنبقى جاي بها شيئا فشيئا، وبطبيعة الحال عملية الأخذ من الصباغة باش نضرب دائما كنحاول نخلط الألوان، نضيف الأخضر أو نضيف الأصفر باش ننوع من اللون، ما نديرش طبقة واحدة ديال اللون أثناء توزيع لون الضوء. لاحظوا معايا الضربات وشكل الضربات وكيفاش غادي نبدأ نبين في الأشجار ديال الصنوبر بواقعيتها وبجمالها الأخاد، كيف ما كتشوفوا كيف ما كتتابعوا بدون زيادة أو نقصان. بطبيعة الحال أحيانا كنحيد شي لقطات ليس لهم فائدة، يعني بدون ما نطول هذا الفيديو وتشوفوا المفيد من الدروس وتشوفوا المفيد من الفيديوهات. لاحظوا الآن كيفاش كنوع من اللون في نفس الشجرة، لاحظوا أصفر كيدخل في أخضر وهكذا. وهذه العملية راه بطبيعة الحال خاصها تكون، لأن انعكاس حاضر في المنظر الطبيعي. دائما ما يمكنش نمشي بلون واحد، ضروري نحظى بألوان شتى إضاءة تنعكس من حين إلى آخر ومن جزء إلى آخر. لاحظوا الواقعية في أشجار الصنوبر بضربات خفيفة. كنتمنى من الله تكونوا شاهدين لهاد اللقطات وفي نفس الوقت كتمتعوا بشكل ديال التقنيات وطريقة العمل وكتستافدوا في آن واحد. وحاولوا تلاحظوا معايا هاد الجزء ديال الأشجار ديال الصنوبر يعني، والزاوية اللي درت فيها الإضاءة غنتمجي ونطلع حتى نخلي الجهة اللي على اليسرى كلها مليئة بالظل، لأن الإضاءة في الأصل جاية على الجهة اليمنى في هذا المنظر الطبيعي. حاولوا دائما ديروا إطلالة على جميع العناصر في المنظر، الجبال والتلال، باش تعرفوا بأن الكلام صحيح، والإضاءة دائما هي دليل على دقة رسم المنظر الطبيعي. لاحظوا كيفاش طلعت مع الأشجار تدريجيا، وشوفوا التنوع اللوني ديال اللون الأخضر، وشوفوا شكل الإضاءة كيفاش غادي وكيطلع شيئا فشيئا. كنبدل الآن اللون، ندير لون أصفر أوكر ونعطي للجهة اليسرى كلها تقريبا نفس اللون ديال الأوكر أصفر. لاحظوا نحاول نخفف اللون على الجهة أقصى اليسار، لون خفيف وضربات على زاوية خفيفة، وغندير الأخضر كيف ما شفتوا. لاحظوا الآن بان يعني المنظر ككل ديال الأشجار فين كاين الإضاءة وفين كاين الضوء. الآن غنرجع من جديد الأخضر والأحمر غنضيفه، والبنفسجي والأبيض، لاحظوا، والبرتقالي. غادي نبدا ندير ألوان أخرى في نفس الأخضر. بطبيعة الحال غيعطيو هاد الألوان انعكاس هاد الجبال اللي كتشوفوا فيها لون بنفسجي مدموج مع الأبيض والأسود. ضروري غيكون فيه نصيب في الأشجار، ولكن بطريقة خفيفة. لاحظوا غنديروا بجانب اللون الأخضر واللون الأصفر باش يدعم لي الألوان اللي كاينة تما بالضبط، ونحاول نضربوا بضربات خفيفة. لاحظوا دائما نوزعوا حتى على الجهة اليسرى بالنسبة للأشجار، ما نبينوش ولكن
يكون عنده تأثير، لأن ملي غتنشف الألوان غادي تبان الانعكاسات ديال هذا اللون وتأثيره على الشكل العام ديال الأشجار. لاحظوا بنفسجي وأحمر وأسود وأخضر عطى هاد الدرجة. لاحظوا حاولوا ما أمكن تشوفوا بدقة الألوان كيفاش كتنسجم الآن. ثم غندير خطوط للجذوع الرقيقة باللون أصفر وبنفسجي وأبيض وأخضر. لاحظوا وبالسكين غندير جذوع كتبان من البعيد، ندعم بها أشجار الصنوبر بجرات خفيفة. لاحظوا جرات خفيفة. ثم نعاود ندعم اللون كذلك، نعطي اللون الأصفر الآن باش نعطي إضاءة للأشجار ديال الصنوبر على الجهة اليمنى. دائما ضربات خفيفة ندعم بها الإضاءة، وهذا اللون بدوره غيحدد لي الإضاءة أقوى في أشجار الصنوبر على الجهة اليمنى. شوية بشوية حتى نكمل المنظر ديالي خطوة بخطوة كدائما. وكل عنصر كيف ما شفتوا كنمشي معاه وأغزله غزلا حتى نسالي منه باش نعطي في الأخير منظر كامل مكتمل. جبت الأزرق والبنفسجي والأبيض والأخضر باش ندير إضاءة في أشجار الصنوبر اللي بقات بعيدة كيف ما كتشوفوا وسط الجبال. غنبدا ندير إضاءات بضربات عمودية. لاحظوا ضربات عمودية لأشجار الصنوبر، نبدا نحددها يعني متوازية ومتقاطعة كيف ما غتشوفوا. يعني كنضرب في زاوية وننتقل لزاوية أخرى ونخلي فراغات في اللون باش تبان الإضاءة قوية من بعيد. وهاد العملية غتحدد لي حتى الشكل العام ديال الإضاءة في الزاوية ديال هاد الأشجار. ولاحظوا دائما كنمشي تباعا نفس الضربات، نمشي من اليسار إلى اليمين حتى ننتهي ويكتمل لي المنظر. ولاحظوا ضربات فرشاة الأنجلو كيفاش كتحدد لي الإضاءة، رغم أن يعني الكاميرا بعيدة شيئا ما، إلا أنكم شفتوا الخطوات الأولى كيفاش نفس الخطوات حتى الأخير. باش نكمل هذه العملية كما قلت راه أزرق وبنفسجي وأبيض ومع أخضر. شوفوا الآن كيفاش بانت الأشجار، وشوفوا حتى الفراغات اللي خليت ما بين الشجرة والشجرة. ضروري لأنني إلا كدست الألوان غيولي بان المنظر ديال الأشجار ميت، وهذا ما لا أريده في مثل هذه المناظر. لذلك أقول دائما بأن النسبة ديال الظل في المناظر الطبيعية مهمة وضرورية، وهي سر من الأسرار ديال ظهور الواقعية في المناظر الطبيعية. نحاول نخفف اللون بإضافة الأبيض وندير ضربات من الجوانب، ثم نمشي للأشجار نعطيها اللون أبيض وأصفر خفيفة باش نأكد فيها الإضاءة. ضربات خفيفة فقط، غنتقل من شجرة إلى شجرة حتى نختم، ثم غنتقل للجهة اليمنى باش نبدا نحدد في الأشجار والتفاصيل ديال الجبل اللي بقى ليا. لاحظوا اللون أصفر وبنفسجي وأبيض وتحديدات بالفرشاة. لاحظوا يعني كنلسع على ساعات فقط باش ندير بعض التفاصيل وبعض الانعكاسات اللي غادي نملأ بها أولا هذا الجبل. لاحظوا العملية ديال التوزيع بالفرشاة بطريقة سلسة. لاحظوا حاولوا تلاحظوا معايا العملية ديال التوزيع. وهنا راه 3 ألوان أو 4، الأبيض والبنفسجي والأصفر والأخضر. كنحاول نلعب بالألوان حتى نخلق هذا الموتيف، ثم كنوزع الأخضر وكنبدا الآن في توزيع أشجار الصنوبر باللون الأصفر أوكر. العملية ديال التوزيع ديال الأشجار غتمشي على نفس النسق ديال الأشجار الأولى باش نصنع موتيف ديال أشجار صنوبر في الجبال. وكتكون تقريبا هذه الخطوات الأخيرة لإنهاء هذا المنظر. منظر فيه يعني خطوات مهمة فقط، كتبقى العملية ديال طلاء البحيرة لتحت وبعض المروج والزهور لتحت اللي ما غتكونش إن شاء الله متاحة في هذا الفيديو،
لذلك اكتفوا بهذه التقنيات. غندير البنفسجي الان نضيفه على الاسود، ثم الازرق كيف ما شفتوا، ثم الاسود مرة اخرى باش نقوي اللون. لاحظوا قوة اللون، ونديرو لتحت كطلاء للبحيرة. وبهذه الخطوات كنكون نهيت هذا المنظر الطبيعي. كنتمنى من الله يعني تستافدوا من هذه التقنيات وتاخذوا المفيد الاكيد. ما تنسوش احبابي دائما اشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج او المشاركة ديال الفيديو بين اكثر عدد من الاحباب والاصدقاء. الى حلقة مقبلة استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.